شو هاد مالين الدلاع هادو. داك النهار مشيت عند واحد وخديت واحد الدلاحه وجبتها قطعتها، لقيتها من الداخل صفراء وفيها النقاطي بيضين، ما فيهاش ما يتكال لاويه لحتها. ودابا مشيت عند واحد اخر وجبت جوج، وقلت زعما هذا كيف الشكل اللي وراني راجلي، قال لك زعما الا كانت هاد البلاصة هادي خضراء راه كيكون الدلاح زوين. ايوا شوفوا عباد الله هادي كيفاش دايرة. شوفوا كون غير كانت حلوة ماشي مشكل، غادي ناكلوها، ولكن راه باسله. انا غادي نقطع هادي ثانية وغادي نشوف على الله الا كانت هادي مثلا خايبة وهادي مزيانه راه ما عندناش مشكل، ولكن دابا المشكل هو الا لقيت حتى هادي بحالها. عرفتوا يا البنات راه الحل سخون الموت برا، وما تشهيتش شي حاجة باردة من غير الدلاح، والله ما تشهيت لا عصير لا مناضه لا حتى شي حاجة، بغيت غير الدلاح. المهم دابا غادي نقطع معكم هادي ونشوفها كيفاش دايرة من الداخل. بحالها مشكلة صار بحالها نفس، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. بحال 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 ما عندي ما ندير. شوفوا المذاق ديال هذه كيفاش داير. شوية مختلف على هذه، هذيك باسله، هذه حامضه يعني نفس المشكل. واش غادي ندير؟ نجمعهم دابا نلوحهم. انا عطيني واحد السيدة حدايا عندها البهيم وصافي، ما عندي ما ندير. وهاد السيد هذا مول هاد الدلاع الله يهديه، الله يهديه. الناس كيعرفوا بحال هاد الشيء بحال هكا ما وكيبيعوا الناس، وكاين مسكين اللي ما عندوش كياخذ الدلاحه كيبغيها في هاد الحال سخون وكيديها للدار كيحط فيها فلوس وكيلقاها بحال هكا، وهما عارفين الدلاح عندهم خايب وكيبيعوه للناس. حشومه والله الا حشومه. والله يهديكم هما اللي الدلاح، الله يهديكم، الله يهديكم. هادشي اللي غادي نقول لكم. ايوا دابا البنات اش غادي ندير؟ الصراحة ما عندي ما ندير وما لقيت ما نقول. شفتوا الصراحة الدلاح الكبير هو اللي كيكون زوين، اللي كتشوفي الدلاح كيحطوه كيطبعوه وحتى كتقلبيه وكتاخدي وحده كبيرة. انا ملي كنجيب الدلاح كبير كيجيب لي راجلي داك الدلاح الكبير، صراحة ما عمرنا خرجنا في شي وحده خايبة، ولكني انا ملي كنخرج ندور ديك الدورة بحال هكا في الصباح ولا العشية كنشوف الدلاح كيعجبني كنجيب هذا اللي كيكون صغير بحال هكا. وهانتوما النتيجة كتشوفوها قدامكم. المهم حاجة وحده اللي كنبغي نقول انا، هاد الناس اللي كيبيعوا هاد الدلاع الله يهديهم وما يبقاوش يعرفوا بان الحاجة خايبة ما صالحه لوالو وتمشوا تبيعوها للناس، راه حشومه والله الا حشومه. وراه المشكلة هادو اللي كيبيعوا هاد الدلاع هذا صغيور كيلصقوا فيك واحد اللصقه بحال الكولا، الا شدك ما كيطلقش منك صافي. اجي راه مزيانه هذه، بحال هذاك الاول اللي كنت خديت عنده ديك الدلاحه الاولى، كيخبط في ديك الدلاعه وكيضرب وكيعاود اجي مزيانه هذه وعلى حسابي غير ديها غير الا كانت تجيبها. اوا جيت ولقيتها خايبة من الداخل، رجعتهاش ليه وما يمكنش نرجعها ليه. ايوا الله يهديكم وصافي.